La tolérance et ajustement. في هذا الفيديو هذا غادي نشرح لكم الدرس ديال la tolérance والدرس ديال ال partie 2 اللي هي ديال l'ajustement، وغادي نخدم معكم تمارين في هاد جوج ديال les parties. اول حاجه، مناش كتكون la tolérance؟ La tolérance هو التفاوت، يعني ملي كتكون عندنا واحد البياسه ما يمكنش دوك اللي صنعوها يصنعوها 100%، ما يمكنش تكون دقيقة 100%. داكشي علاش كنستعملوا la tolérance اللي هو التفاوت، وكنبقاو نخدموا بزاف ديال les règles. اول حاجه، la règle اللي خاصكم تعرفوها هو la cote maximale. La cote maximale، الا قالوا لكم حسبوا لي la cote maximale، العلاقة اللي خصنا نطبقوا اللي هي كتساوي la cote nominale زائد écart supérieur. نتوما هاد القواعد هادو ضروري خاصكم تحفظوهم وخاصكم تعرفوهم حيت باش تطبقوهم في التمارين. اول حاجة عندنا القاعدة الاولى اللي هي la cote maximale كتساوي ال cote nominale زائد écart supérieur، ال cote minimale كتساوي ال cote nominale زائد écart inférieur. وعندنا l'intervalle de tolérance، هذا كيتسمى l'intervalle de tolérance IT، اختصار ديال l'intervalle de tolérance، كيساوي ال cote maximale ناقص ال cote minimale واللي كيساوي écart supérieur ناقص écart inférieur. هاد يمكن لما منين لقينا هاد العلاقة هادي؟ كنشدو هاد cote nominale، cote maximale اللي هي هادي كنعوضها بهادي، ناقص ال cote minimale كنعوضها بهادي، وكتمشي لنا cote nominale مع cote nominale وكتبقى هنا écart supérieur ناقص écart inférieur اللي هي هادي. وعندنا هاد القاعدة هادي ديال ال cote moyenne. ال cote moyenne شنو كتساوي لينا؟ كتساوي لنا ال cote maximale زائد ال cote minimale على جوج، هادي القاعدة ديالها. وعندنا عاوتاني شي قواعد اخرين يمكننا نستعملوهم. عندنا عاوتاني ال cote moyenne كتساوي ال cote minimale زائد intervalle de tolérance على جوج. وعندنا عاوتاني القاعدة ديال ال cote moyenne كتساوي ال cote maximale ناقص intervalle de tolérance على جوج. يعني يمكن لنا نستعملوا هذه القاعدة ولا هذه القاعدة ولا هذه. نمشيو دابا les types ديال ال tolérance. يعني ال tolérance يمكن يجي بعده ديال الاشكال. الشكل الاول اللي هو هذه كتسمى tolérance chiffrée، يعني هذا هو الشكل ديالو كيفاش كيكون. دابا نتعرفوا مناش كيتكون. اول حاجة كيتكون هذا الرقم هذا اللي كيتسمى، هذا هو ال cote nominale CN. ال cote nominale هو CN، هو هذا اللي كنستعملو هنا، هذا هو اللي كيتسمى ال cote nominale. من بعد عندنا هذا الرقم الاول اللي كيكون الفوق كيتسمى écart supérieur، كنرمزو ليه ب ES، اللي هو هذا كنا اللي درنا هنا. هذا الفوقاني كيتسمى écart supérieur وهذا التحتاني كيتسمى écart inférieur. دائما كيكونوا هنا، مثلا هذا كيتسمى ال cote nominale، هذا écart supérieur و écart inférieur. واذا كان العدد نفسه، مثلا عندنا زائد 0.15 ناقص 0.15، ما كنديروش بحال هكا. شنو كنديرو؟ كنجمعوهم في وحده، يعني كنديرو plus ou moins، يعني كنديرو زائد ناقص 0.37. دابا نخدمو واحد l'exercice بهاد la partie ديال la tolérance chiffrée. اول حاجة دائما شنو كيعطينا؟ كيعطونا مثلا هذا وكيقول لنا نجبدوا هاد الشيء، هاد القواعد اللي وريتكم هنا. اول حاجة عندنا ال cote nominale. ال cote nominale الى شفنا هنا، قلت لكم هي هاد 36، هادي اللي هي هادي 36، هذا كتسمى ال cote nominale. عندنا l'intervalle de tolérance، قلنا l'intervalle de tolérance راه هو écart supérieur ناقص écart inférieur، اللي هو هاد écart supérieur اللي هو زائد 0.3 ناقص 0.1، يعني كتولي زائد، يعني كتولي 0.4. وعندنا écart supérieur اللي هو هاد الفوقاني هذا اللي هو زائد 0.3، écart inférieur هو اللي كيكون لتحت ناقص 0.1. ال cote maximale، القاعدة ديال ال cote maximale قلنا هي هادي، هاي ال cote maximale كتساوي ال cote nominale زائد écart supérieur. ال cote nominale قلنا هو هذا، écart supérieur هو هذا، يعني 36 زائد 0.3 اللي كتعطينا 36.03. وال cote minimale نفسها هي، قلنا ال cote nominale زائد écart supérieur، هي هذه ال cote nominale زائد écart inférieur اللي هي 36 ناقص 0.1 اللي هي 35.9. وكتبقى لنا اخر قاعدة اللي هي ال cote moyenne. القاعدة ديال ال cote moyenne كما شفنا هي ال cote maximale زائد ال cote minimale على جوج، هي هذه ال cote maximale هذا زائد هذا على جوج، يعني 36.03 زائد 35.9 على جوج اللي غتعطينا 36.1. هذا هو l'exemple الاول هو هذا. دائما ماشي ضروري يقدر يعطيكم هادو، يقدر يبداو لكم هادو، يعطيكم مثلا هذا وهذا، يقولوا لكم خرجوا لي هادشي اللي باقي هنا. اول حاجة شنو عندنا؟ عطاو لينا هما l'intervalle tolérance، l'écart inférieur و ال cote moyenne. دابا كيفاش غادي نجبدو هادو؟ اول حاجة شنو كنديرو؟ كنبقاو ضروري خاصكم تحفظوا ديك العلاقات وخصنا نطبقوهم هنا. اول حاجة عندنا écart inférieur ولا l'intervalle de tolérance. والى شفنا هنا قبيلة قلت لكم بان l'intervalle de tolérance كيساوي écart supérieur ناقص écart inférieur، يعني من هذه القاعدة هذه يمكن لنا نجبدو écart supérieur. يعني كيفاش نجبدو هاد écart supérieur؟ غادي نشدو l'intervalle de tolérance اللي هو 0.1، غادي نعوض هنا ب 0.1، و écart supérieur غادي نخلي écart supérieur، écart inférieur غادي نعوضها بناقص 0.4، ومن بعد غادي ندير ناقص 0.4 الجهة الاخرى تولي زائد 0.4، وغادي نجو تولي عندنا écart supérieur، وغتخرج لنا بان écart supérieur كتساوي ناقص 0.2. دابا غادي نمشيو نجبدو هذا ولا هذا. دابا مثلا غادي نجبدو حنا la cote maximale. مثلا نجبدو اول حاجة la cote nominale. كيفاش غادي نجبدو هاد la cote nominale هادي؟ يمكن لينا نستعملوا هذه القاعدة هذه اللي هي بان la cote minimale كتساوي la cote nominale زائد écart inférieur. يعني la cote minimale شحال كتساوي عندنا هنا؟ La cote minimale كتساوي 11.6، نعوضها في بلاصة la cote minimale. La cote nominale غادي نخليها كما هي، وغادي ندير زائد écart supérieur. رجعنا هنا، écart supérieur هي ناقص 0.4، وغادي ندي هاد écart inférieur للجهة الاخرى تولي زائد، وغادي تطلع لينا شحال كتساوي la cote nominale، وفي الاخر غادي يطلع لكم الجواب ديال la cote nominale هو 12. من بعد غادي نمشيو نجبدو اللي بقات عندنا هي la cote moyenne. La cote moyenne القاعدة ديالها قلتها لكم دائما، اللي هي la cote nominale، la cote moyenne، la cote minimale زائد la cote maximale على جوج، اللي هي هادي la cote maximale زائد la cote minimale على جوج. كنحسب هادشي في calculatrice وغتعطينا 11.7. وكتبقى لنا اخر حاجة كنديروها هي كنجبد هاد la cote هادي. شنو كيكون هنا الوسط؟ قلنا كيكون الوسط دائما la cote nominale، اللي هي هاد la cote nominale هادي 12، كنحطها هنا. من بعد الفوق هنا كيكون عندنا écart supérieur. غادي نمشي نقلب هنا على écart supérieur اللي هو هذا، غادي نحطو ناقص اللي هو ناقص 0.2، غادي نحطو هنا ناقص 0.2. وعندنا écart supérieur الفوق، écart inférieur لتحت. نمشيو نقلبو دابا على écart inférieur. اي عندنا écart inférieur هو ناقص 0.4، نمشي هنا نكتب ناقص 0.4. وهذا الشيء اللي كاين مع هاد الجوج الاخرين هذا، طبقوا نفس الحاجه. دائما نهار الامتحان ما كيعطيكمش هما كاملين، كيعطيكم مثلا غير شي وحدين، وانتم كما وريتكم دابا كتطبقوا هاد القواعد هادو اللي قلت لكم ضروري خاصكم تحفظوهم، وكتجبدوا هاد الشيء الاخر. وتسناو الفيديو الجاي اللي غنخدموا فيه le type 2 ديال tolérance اللي هو la tolérance normalisée. والسلام عليكم.